نحن هلأ بألمانيا بمدينة هانوفر. حابين بس اليوم نعمل حفلة شواء بالطبيعة نروق فيها شوي. حنبلش هون مثل ما انكم شايفين بشوي هالتور الكبير، صاحب مجازر، حما، بدموس، جسر الشغور، تل الزعتر. الله يلعن روحك يا حافظ، الله يلعن روحك يا حافظ، يحرق قلبك مثل ما حرقت قلوب العالم بسنين الثمانينات. الله يلعنك. وهلا مثل ما شايفين كمان عنا هون رح نبلش كمان بشوي هالتور الصغير. قاتل أطفال سوريا حامي حمى إسرائيل. ومثل ما بيقول الشاعر: مات في البرية كلب فاسترحنا من عواه، أنجب الملعون جروا فاق في النبح أباه. الله يلعنكم جميعا، الله يلعنكم جميعا. الله يلعنكم جميعا ويجعل مثواكم النار. أكيد روقتوا معنا.